الفشل وما أدراك ما الفشل. شنو تصير كي انت تعمل مشروع ومن بعد تفشل في المشروع هذاك؟ est-ce que تبطل تقول ça y est وفات عليا الدنيا؟ لا، فما ديما الفشل ينجم يعلمك وينجم يخليك peut-être خير من انك تنجح. تنجم تفشل ومن بعد يخليك تنجح double و triple. انا وليد النميلي وهذا مشروع ينجح. الفشل، العباد تقول شنو هي الفشل؟ معناتها كل واحد تو حل مشروع ومن بعد ما مشيش كل المشروع هذاك. نجم تكون راهو فما حكاية صغار هما اللي ما خلاوش كل المشروع هذاك يمشي. نجم تكون حكينا عليهم برشا، معناتها البلاصة، تنجم تكون معناتها كلي ال produit ماهوش معناتها اخترتلوش السوم باهي، العباد معناتها كلي يستحقولوش ديما لازمك معناتها ما بعتوش en ligne. معناتها فما برشا حكايات اللي هما ساعات ما يخليوش المشروع يمشي ولا ما يخلوش يمشي كيما تحب انت. est-ce que هذا فرصة باش انه هو واحد يفشل؟ فما كتاب اسمه Les Vertus de l'échec نتاع شارل بيبان. اش يحكي الكتاب هذا؟ يقول لك راهو اذا كان تخسر، اذا كان تفشل ساعات خير لك من انك انت تربح. معناتها راهو تنجم ساعات تكون انت ما تربح معناتها اللي في حاجة معدل نتاعك متوسط، وقت اللي انت تفشل بكل الحكاية هذيك تنجم تخليك انك تتشجع وتنجم تلوج طريقه اخرى ما كنتش تنجم تلوجها اذا كان انت ما فشلتش. par exemple هو شارل بيبان اول حاجة يعطيها في الكتاب نتاعو يعطيك l'exemple نتاع رافائيل نادال. رافائيل نادال كان كي هو يلعب صغير وقت اللي هو في العمر 14 سنة، كي لعب في ال finale نتاع رولان غاروس junior مع واحد صغير اخر اللي هو فرنساوي اسمه هو ريشار غاسكي، كانوا يعيطوا له l'enfant prodige نتاع التنس français. ريشار غاسكي كان عنده لعب قوي و agressif وواحد كل شيء، وسي نادال ما كانش كيما توا، راه كان يلعب عادي. وصل في ال finale contre ريشار غاسكي وخسر contre ريشار غاسكي في ال finale نتاع رولان غاروس junior. كي خسر نادال قرر باش انه هو يجيب l'entraîneur نتاع ريشار غاسكي باش يعلمه اللعب l'agressif نتاعو اللي هو نعرفوه عنده تو. donc نادال اذا كان ما خسرش نهارتها، هو كان تعرفون وكان يعرف يلعب، mais ممكن ما كانش يولي ال champion اللي نعرفوه توا واللي قاعد يربح في اللعب اللي هو قاعد يربح فيهم توا وكل الالقاب اللي قاعد يربح فيهم توا. على خاطر هو كي خسر وقتها قرر باش انه هو يبدل التكتيك نتاعو وانه هو يحاول باش انه هو ينجح اكثر واكثرين. donc مشاريع راهو برشا قاعدين يفشلوا، راهو برشا ماركات عالمية خرجوا حاجات وفشلوا وصرفوا ملياردات. اخرتهم مارك زوكربيرغ اللي هو صرف معناتها كل 3000 مليار على حكاية نتاع الميتا وسمى حتى شركته ميتا و و و و و و باش في الاخر يلقاو فما 900 واحد كهو شراو كل les abonnements نتاع الميتا اللي هو حب عليهم واللي هو صرف عليهم وكل العالم الافتراضي، وفي الاخر il a abandonné le projet جملة بعد ما صرف 3000 مليار. معناتها كل حكاية مش normale. donc هذا كله راه باش يوريك لانه ما يلزمش انه هو فشل صغير، ما يلزمش الفشل هذاك يخليك انك انت تبطل، انك انت تبندن، انك انت تقول راهو معناتها كلي مانيش باش ننجح ولا ما نعرفش ننجح. راهو ساعات حكايات صغار، راهو فما معناتها كلي السيد مثلا اللي حل الزانك نتاع اللامبرجر في المنزه 1، اللامبرجر نتاعو الزانك نتاعو ابن لامبرجر في تونس وابن ساعات يقولوا حتى في العالم، واللي هو يجيوه من البلايص الكل باش ياكلوا اللامبرجر نتاعو. حب يحل حاجة نتاع دجاج مش بعيدة على ال restaurant نتاعو، حل واحد يبيع في الدجاج ويبيع في المرقاس traditionnel اللي هو يقد فيه و و و و حاجة مش normale وبنينه راه، اما ما مشيتش. ما مشيتش علاش؟ ما يعرفش. pourtant عمل نفس les ingrédients، هو بيدو السيد اللي حل هذا حل هذا، اما هذيك ما مشيتش. علاش؟ ما نعرفوش. mais فما حاجة تلقاها ما مشاتلوش، que ce soit le produit مش هو بيدو، que ce soit معناتها البلاصة مش هي بيدها، que ce soit لانه السوم peut-être غالي خاطر هو حب يعمل حاجة تقرب للتونسي ولا تقرب للواحد كل شيء، و mais الاسوام اغلى شوية، donc العباد ما مشاتش. donc والا peut-être فما concurrence في الحكاية هذيك. هذا الكل راهو فما برشا ماركات malgré les études de marché و و و و يعملوهم وما يمشيوش. donc خويا حتى كان فما قلم ما مشالكش بدل القلم، حتى كان فما حاجات اللي انت كنت تعملهم حاول باش انك تشوف وت étudier قد ما تقيد راهو شنو اللي عندك مشالك وشو ما مشالكش، باش تنجم تعرف انت تبدل التكتيك نتاعك وتبدل المنتجات نتاعك وتبدل الواحد les produits نتاعك. هذا الكل راهو عنده قيمة. donc ديما نقول لكم راهو الفشل ينجم يكون الفشل معناتها اللي يحطم moralement شوية، mais من بعد اذا كان انت تعرف كيفاش تدرسه. واذا كان انت تعرف انه هو الفشل هذاك ينجم يوريك لانك انت تنجم تعمل حاجات ما اقوى باش ما تعاودش نفس الاغلاط. كنت في الوحدة في ال restaurant اللي كان عندك moyenne و large و extra large. اكثر بيتزات يمشيو هما ال moyenne وال extra large، ال large ما تمشيش برشا. واضحة الحكايه، واضحة الحكايه. معناتها اللي وقت اللي بعت ال restaurant، السيد اللي بعدي قلت له راهو هاهم اللي يمشيو هكا وهكا، باش تعرف روحك انت شنو تعمل، وباش تعرف روحك شنو معناتها اللي تحضر ال pâte اللي باش تحضرها واحد كل شيء. malgré النصايح نتاعي، السيد عمل العكس نتاع اللي قلت له عليه. يا اخي ال restaurant بعد عام عاود باعه. علاش؟ خاطر انا توا عطيته نصايح وما مشاش بهم. كي ما مشاش بهم معناتها النصايح هذوك، كي قلت له راهو كي ما تعرفش شنو اللي يمشي وشنو ما يمشيش في ال restaurant تاعك، باش شنو تنجم تعمل؟ كهو راهو بالحق باش تفلس. donc لازمك تشوف وتحاول انك انت حتى كان حاجة ما مشيتش تحاول تبدل، حاول تبدل معناتها تمشي بطريقة اخرى، حاول تكتيك جديد، حاول تسيبلي عباد اخرين جدد، حاول تشوف في ال marché شنو اللي ما فماش وانت تعمل لك ال besoin هذاك اللي هو ما فماش. donc ديما نقول لكم الفشل راهو ماهوش نهايه، بالعكس ينجم يكون بدايه. هذا كله كان في مشروع ينجح، وان شاء الله نتقابلوا في الحلقة الجاية.